السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لكل متابعي قناة يوميات أبو براء. كالعادة كل يوم جمعة نقوم بجولة في سوق الحيوانات بواد سوف لمعرفة أنواع الحيوانات المعروضة وكذلك الأسعار، بحيث تميز سوق اليوم بانخفاض كبير في أسعار الحيوانات المعروضة، خاصة في الدواجن والحمام والأرانب، وهذا راجع لدرجة الحرارة المرتفعة وبداية دخول فصل الصيف، فنسأل الله الخير للعباد وهذه الحيوانات إن شاء الله. كما تميز بقلة تواجد أنواع دجاج الزينة وكذلك أنواع حمام الزينة. كما لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد، وبارك الله فيكم ومرحبا بكم في السوق، ويلا نتكل على الله. زلمة سموش. كل ذكور هذا. عطوا 700. خلينا من التاريخ لكل من يبحث عن أنواع وأسعار الفقاسات المحلية أو المستوردة يتصل بأخينا العيد، كذلك أنواع الدجاج وأنواع البيض، فمرحبا بكم. اتصلوا على الهاتف المكتوب في أسفل الفيديو. تسخن الدنيا سخانه كبيره، حتى الدجاجه ما توليش في بلاصه بالصراحه شويه برود ما يخش. حطوك فيوم للبيع 60,000 أم شهر و15 يوم. الو صحيت صلاح، انا في السوق. بايع ب60. تو نروح يعني داير فيها. عمرها شهر و80. يلا تو سادسة تحتها جدي، أعطاها 13. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لكل متابعينا الكرام. تميز سوق اليوم بنزول أسعار الدجاج البلدي والفيومي وكذلك الفلوس بنوعيه الفيومي والعربي، وكذلك فروخ الحمام والأرانب، وهذا راجع لارتفاع درجة الحرارة في واد سوف ودخول فصل الصيف. ربي يجيب الخير إن شاء الله، وراح نشوفوا بعض الأسعار. وأغلبية الباعة حينما تسألهم عن السعر يرد عليك مازال ما سموش سوم. هذا الحجر البري. هذا ب10,000. 8. فلوس العربي، وهذا ب20 30. هذا 30. طاووس. الله بارك محمد. جاي طالب اعطاهم 100 الواحد يعني. عليكم ب40 وهذا 50. فروخ سمحه بالسوق يا فروخ معبي يا بابا. جمعة جيب. ايوه والله يعطيك نمريه وعادي، مرحبا بك اخويا في النزله. لازم تكسبها. فروخ جملة 55 فيها كعبات سماح. كاين هذه هذيك وكل بيضاء، وهذه نوبة قديه، هذه سمح شوي. قدين فروخ هذه؟ زين ولا فروخ يعطوه 110. سموس الفروخ 110. انا خوف. شو 110 شو؟ ثلاث هذه. شو نديروا دجاج غدوه نديروا لهم بيضات. ابو 100. وهذيك شيء بتاع الصحة. شاطول الفيوم الحاج. 120 حبة. صغير كل هذا بادي بيض. 120. زين بيض. صح فيومي. فيومي. ما يكبرش العمل. حب كيما حاب. كعبة ب100 قدام دي صغير. ذنبية شفتوك. ها؟ ذنبية حبيب شرابي 180 الصف. ايه. روح بها ب 200 حبيب 220. ما عجبتني شيء الحاجة الخفيفة والمرفوقة. لا خفت خلاص خفت مع صور الرجل هذا طيب واحد عجاب للمنشور ما عاد نختار. على كان باش ندير شكل واسمه. لا ما يصوركش انت مش يصور فيك. لا لا الاحمر هذاك تعطوا فيه الاحمر. فضل سجان. اكيد انك سرقت سدان. هاي السلام. كرة 80 الدندي 80,000. أنا واش؟ يا برك لا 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 لا. اشرب. 7 لقيت ساحة واسعة. يا منو هذا المكني؟ هذه الرابعة ولا الخامسة؟ العاشرة والله. انت تعرف؟ لا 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 اعرف يا واحد. غير يلا يلا روح روح عندي 15,000. روح اذبحها. اسمع طيش شوف الرمادي هذيك. سمانة تاع موس 15,000. 15. فروخ الحمام 45,000. 45,000. تروح اعطونا 230. 230 كل. قداش نكبل؟ 1 2 3 4 5. صوص بفروخ. صوص هذا. لا هذا هذا. كذا فيها الراحة. مريضة قاعدة. يعني بالسوق. 10,000. السلامي. قديش؟ 50. ياسين وينك؟ ياسين وين رايح؟ هيا باش نروح يا والله كل شيء دماغي بيد وانا بالبيض بيض انا ولا ايديك يا هناك اشرب 120 110 مره